شيء. هسه قلت لك ابنك حاب فاضل ما صدق. كلها طحين. يعني هسه من هاي جت العمليات صار الا طحين. العمليات صار يومين. ابو عزرائيل يقول الا طحين. لا طحين. انا هسه بس اسالك سؤال. انتم هسه اسمك انت شو اسمك؟ ايوه من كنتوا بالطليان، من كنتوا بالطليان صار يوم. احنا نمشي بغلط. ابو علي. ما شافوكم، ما شفتوهم انهزموا. وين الهزمه؟ ها؟ هاتكم احنا. زين من انهزموا وغير تعرفون يا هذول المن انهزموا، يعني انتم من انهزموا قدامكم، ها؟ زين انهزموا غير تقولوا لهم يابا، تقولوا لهم يابا شكوا يا داعش، انتم انهزمتوا يابا، اذا انهزمتوا حتى تنهزمون وياهم، يعني انتم هسه هنا هو احنا تخلص منهم، شو هسه تخلص منهم، هاي الصحراء الله. انت شنو اوقف، انت شنو شغلك من ساعة؟ ايش قلت لي اوقف من ساعة كنت تشتغل، ايش قلت لي؟ وين؟ ساعة قبل شوية كنت غنام. تشتغل. غنام وهوايش عندي قلم وهوش. صالح. هاي القائمة مال ايش؟ والله ما ادري، مالت ابويا هاي. ابوك شو يشتغل؟ ابوي فهمه وياي غنام. يا تاريخ. هاي مال نينوى، مال شو اسمه، مال تفاح، وهذا مال مخضر. والله حتى اذا اه يا سموه الوصل، الوصل مو بجيبك هذا. كانت السيارة والله يا عمي، والله يا عمي احنا والله انا وياك. فيكم الله ان شاء الله ما علينا. كيف خلي رجع. مكتب نينوى، سوق جملة نينوى شنو؟ ها؟ هذا سوق والله جملة. يتسوق خاب، يتسوق خاب. منين مطلوب. يتسوق؟ ما ادري والله منا، ما ادري. سوق جملة نينوى وين؟ احنا نريد نخلص معك. دعم لوجستي عندك. خلاص. ها؟ اذا انت خلاص، انت خلاص من زمان. انا والله كل شيء ما عندي، كل شيء ما عندي. سعينا مهجر يطلع حتى من البرق 28 شالوا عشوا ما خليك وين ما تروح يعني وتسوق ولا ما تربي شعار. دعم اللوجستي هذا. زين انت بس شو زين. والله نسيت قبل لا نجي، قبل 3 هذا اللي زين ولد خالك عيد. والله والله. هذا مو مال البارحة. والله سيدي جيت زين وانت جيت تذكرون ان هذا النار. هذا اللي لقيناه بجيبه. هذا بجيبه، شوف شوف المحصول، تفاح وبرتقال وشو اسمه كله. يا عم تسوق، والله تسوق، والله ما عندي تسوق، ما مسواك مطلوب ابوي، والله مطلوب. جملة جملة والله ظل مطلوب. والله.